السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم ناشطين، كلكم بخير. معكم فخر الدين في فيديو جديد. وهاد اللعيبة هادي دايرة بحال شي طاجين. المهم، قبل ما نبداو هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا like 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 لايكيو الفيديو، شكرا بزاف. المهم، اليوم نهار السبت وقلت ندوركم هنايا في شونغاي، ما كاين ما يدار، نوريكم المدينة كي دايرة وكل شيء. القضية سخونة سخونة بزاف، شوفوا الناس هازين المظوله كاع، حرارة شي 40 يمكن. المهم، نحاول نبين لكم المدينة كي دايره، واليوم الجو مشمش، تبان لكم داكشي، يبان لكم مزيان. وفي نفس الوقت نحاول نعطيكم les informations على القراية هنايا، حيت اللي باغي يتقيد مازال possible يتقيد يقرا هنايا في la Chine. ماشي بالنسبة la bourse، بالنسبة للناس اللي باغيين يخلصوا بوحدهم. المهم، نحاول نعطيكم les informations على هادشي وندوركم شوية على المدينه. week-end عامرة الدنيا بزاف، خاصة normalement الصهد ما تيخرجوش، كيخافوا لا يتحرقوا، حيت هما عندهم في العادات ديال الشينوا بنادم زوين هو اللي تكونش مبرونزي، ماشي بحالنا حنايا، يمكن العكس، شي واحد مبرونزي تيبان بصحة جيده. هنا لا، خصك تبان مبلق، عرفتي، بلق ديال بصح، transparent، العروق تيبانوا، ديك الساعات بالنسبة لهم تكون بنادم زوين. داكشي علاش تلقاهم دايرين المظوله. انت يا هما وحدين هيدوزو حدايا دايرين المظلة، كاين لا الشتا لا والو، كاين الشمس. واحد الحاجة اللي في شكل هنايا، حنا في بلاصة touristique، فهمتي، يمكن هذه اكبر بلاصة touristique كاينه هنا وكل شيء. وشريت قرعه ديال الماء ولقيتها رخص من الحانوت normal. normalement في المغرب العكس، اذا كانت شي لعيب بحال هكا في شي بلاصة touristique وبغيتي تشري مثلا شي قرعه الماء ولا شي حاجه، تلقى على الاقل زايدة واحد شويه، اذا ما كانش ال double ديال الثمن. ما عندي حتى شي شرح. ها هو المنظر خاوي مع الشمس كاينه والصهد. انا لقيت واحد الليلة فين نتخبى، لان هنا الصهد بزاف vraiment، واحد الدرجة ما تصورش، بحال مراكش في الصيف بالضبط، نفس الاحساس. وهنا زايدين ب l'humidité، صافي توصل لحد ما تبقاش تتحرك. و غنمشيو نشدو ferry من هنايا للجهة الاخرى ديال الواد. ما عرفتش فايت يمكن ما بقيتش عاقل واش ديتكم ولا لا. المهم، من هنا للجهة الاخرى تقريبا نقول واحد 60 ريال، رخيصة بزاف. واحد اللعيبة الناس ما عارفينهاش، يقولوا المهم اللي عمره ما جا الشينوا ما عارفش بان une fois تنجي هنايا تنلاحظوا واحد الحاجة في شكل، ما كاينش شي طوموبيله عيانه. انتم عاودوا الفيديو هاد اللقطة ديال اللي كنت نهضر معاكم وشوفوا الطوموبيلات كلهم اللي دزت عليهم، ما تلقاوش شي طوموبيله عيانه. ومورايا بورش، مرسيدس، فيراري، بي ام. المهم، الطوموبيلات الواعرين، jamais ما تنلاحظ انا شي طوموبيله خرشاشه هنايا. هانتوما عاوتاني ثاني اطول عمارة في العالم وانا اطول منه. شتي هاد اللعيبة دي ديال العصير distributeur، ما تتخلصوش cash، بال portable تتخلصوا. المهم، دايرين فيه هاد اللعيبة الليمون، تتشربوا fraîche، تتعصر قدامك من الماكينه، تشرب ديك اللعيبة وتتعصر. نتوما عارفين اني ما تعجبنيش ندير المقارنات، ولكن باش نكونوا صريحين، حاجة واعرة في المغرب هي الاثمنه ديال الماكله. تخيلوا معايا داك العصير اللي خديت هنايا داير نقول واحد تقريبا واحد 23 درهم ولا 24 درهم، كاس صغير. نفسه في مراكش، يعني بلاصة touristique في جامع الفنا وفيه كثر حتى هو فخي، بخمسة المرات قل ديال الثمن. هاد اللعيبات من الحوايج الزوينين في المغرب بزاف. ما تنقولش بان لهنا احسن ولا هنا احسن، تنقول غير في هاد القضية ديال الماكله، المغرب رخيص بزاف في الماكلة وماكله فيه qualité مزيانه الصراحه. راه الناس يبقى يقول لا راه انا بالعكس، برا تلقى الماكلة ماشي حتى تما، بنا ما كايناش وداك الشيء frais ما كاينش. المغرب فيه كلشي الصراحه، مازال طري. سدو قوس. تصورت مع هذا وتصورت مع هذا، وهذا بان لي دايز من قدامي وتصورت معاه، ما تعجبنيش. اللي مازال ما شافش ال vlog اللي تنتلاقى فيه مع الممثلين ديال Pirates des Caraïbes يدخل يشوف، يلقى في هاد اللعيبة هنا الفوق. ما عرفتش واش تسمعوني دابا مزيان ولا لا. انا وصلت البيار دابا، فيه بزاف بزاف ديال بحال البيار، بزاف ديال الالعاب. واحد اللعبة Dance Dance Revolution. هاد البلاصة اللي شفتو تيعيطوا لها arcade. بحال قلتي اذا شبهنا واحد التشبيه ماشي حتى تما، بيار هو ماشي بيار، فيه هاد اللعيبات ديال l'arcade، بحال داكشي كان ديال Metal Slug وداكشي القديم. فيه لعيبات فرادة، فيه واحد الالعاب ديال ال rythme. هاد الالعاب ديال ال rythme مشهورين بزاف في اسيا، فهمتي؟ culture عندهم هنايا، بحال هذاك اللي شفتو، ديك اللي تشطح ولا تطبل. المهم هذيك اللي كانت تشطح فيها، ديك اللعبة سميتها Dance Dance Revolution، هذيك مشهورة بزاف في اسيا. اللي تيعجبو هاد ال style ديال اللي تيعجبو هاد ال style ديال هاد اللعيبات بحال هكا، نقول لكم واحد الفيلم نحطو لكم في description. انا تيجيوني من احسن الافلام يعني على هاد ال culture وفي ال style ديالو باش مصور داكشي. المهم نحط لكم ال lien ديال bande-annonce ديالو، تيليشارجيو اذا لقيتو. الفيلم سميتو Scott Pilgrim ديال Edgar Wright، تفرجوا فيه. بالنسبة لي انايا فيلم واعر، لا من ناحية المونتاج، لا من ناحية les transitions، لا من ناحية بزاف ديال الحوايج. فيلم خطير بزاف. تقدروا تكونوا ما عمركم شفتوا بحال هذا ال style. المهم الفيلم سميتو Scott Pilgrim، دخلوا قلبوا عليه، تفرجوا فيه. ال bande-annonce كيما قلت لكم راهي في ال description. المهم دابا غنبداو نهضروا على القراية هنايا في الشينوا. ما نهضرش غير على القراية الصراحه، حيت الناس يسولوني بزاف على جوج حوايج، القراية وعلى الخدمه. نهضر عليهم بجوج. وواحد النقطة مهمة مهمة بزاف هي قضية الوراق هنايا، نساليوها من الاول. ما تدارش الجنسية الشينويه، impossible، ما يمكنش. واصلا كفس من المغربيه، نقدو. واصلا الجنسية الشينويه كفس من المغربيه، ما تصلح حتى شي حاجه، بالعكس تتخليك ما تمشيش لبزاف ديال الدول اللي ممكن تمشي لهم من المغرب اذا كانت عندك جنسية مغربيه. donc كاع دوك الناس اللي هادي نساو، عندكم ما ديروا الجنسية الشينويه. تيبقى السؤال الثاني بالنسبة للقرايه والخدمه. نبدا لكم بالخدمه. بالنسبة للخدمه، اللي باغي يجي يخدم هنايا كاين جوج ديال الوسائل باش تجي تخدم. سواء تجي تخدم يعني جايب وراقك قانوني من الاول، عندك visa travail، هذيك زعما هي احسن حاجه. و normalement هذيك من الاحسن تجيبها من المغرب، ولا الا كنتي تتقرا تكون ملي قريتي سالي القراية لقيتي خدمة ديال بصح، تيعاودوك visa travail، كلشي مقاد، كلشي مزيان، كاين حتى شي مشكل. قلبوا عليهم في les sites، في كلشي كاين les sites ديال ال recrutement. نقلب لكم على شي وحدين نحطهم لكم لتحت اللي باغي يلقى خدمه. كاين الطريقة الثانية باش تخدم هنا في الشينوا، وهي الطريقة اللي ماشي légale officiellement، ولكن بزاف الناس تيديروها. بزاف الناس ما يبغونيش نقول لكم هادشي، ولكن ماشي مشكل. اش تدير؟ تدير فيزا كيما كانت، visa étudiant ولا شي حاجه. الطريقة ماشي قانونيه، normalement ما خصش بنادم يديرها. Visa étudiant وبنادم ما تيمشيش يقرا، تلقى شي جامعه كيما كانت، ما نقولش لكم هاد الجامعات هادو، تلقى شي جامعه كيما كانت تيخلص فيها باش ياخذ visa étudiant، تبقى خدام هنايا. والاغلبيه ديال هاد الناس اللي خدامين، هاد الخدامين تيخدموا soit تقريو l'anglais، soit تيترجموا، تيديروا شي لعيبات بحال هادو. هادو normalement يقدر يربح ما بين ديك فلوس مغربية قد توصل حتى لديك 20,000 درهم والفوق في الشهر bien sûr. والطريقة هي la plus risquée، هي اللي في اي لحظة يقدروا البوليس يشدوك، يقدروا يصيفطوك لبلادك، يقدروا، المهم بزاف ديال المشاكل. من الاحسن بنادم éviter كاع. المهم بزاف ديال الناس يديروا هاد القضيه، تيجي هنا واحد المدة تيخدم شوية وتعاود يمشي. المهم هادو من الطرق باش تجي هنا. تبان لك حوايج اخرين تقد تلقى، تقد بزاف د الحوايج. اللي عنده شي اسئلة من الاحسن ما يصيفطهمش لي privé، حيت les messages يوصلوا بزاف. كتبوهم لي في ال commentaire، ندير فيديو نجاوب على جميع الاسئلة ان شاء الله، الاسئلة اللي تتعاودوا بزاف. بالنسبة للقرايه، واخا فايت دويت عليها، نعاود نقول لكم عليها شي معلومات. القراية عندك جوج ديال الطرق، سواء تخلص كلشي بفلوسك، سواء غتاخذ bourse. المهم بالنسبة لل bourse يكون داكشي بكري، شهر 3 بحال هكاك تيبداو les bourses تدفيع وكلشي. Normalement كاين des sites باينين، كاين واحد ال site ديال CS نحطو لكم لتحت، هو فين تدفعوا فيه normalement les bourses. ما تطلعوش بزاف الناس، اقلية تطلعوا لهم. طريقه اخرى des bourses، تدخل جامعه بجامعه. مثلا تدخل تكتب مدينة هنا في الشينوا، تكتب مثلا شانغاي، تجي الجامعات اللي في شانغاي، تدخل ال site ديالهم، تلقى بلاصة فيها scholarship. هذيك البلاصة ديال scholarship تقول كاع جميع الطرق باش ممكن تدفع سميتو les bourses هنايا في الشينوا. دخل وقلب. تيوصلوني بزاف الاسئلة ديال الناس، يقولوا لي يعني تيبقاو يسولوا، ما تيديروا حتى effort، ما تيقلبوش كاع، تيبغيو شي واحد يقول لهم يدير لهم داك الشيء، يعني عطيني الوراق ديالك، عطيني كل شيء وسميتو. وندفع ليك وداك الشيء، ولكن راه possible ديروا داك الشيء لراسكم، خصكم غير تقلبوا. وهذيك اللعيبة راه تتنفع التقلاب هذا. une fois هنايا اللي مولف يقلب على الحاجة ويحفر عليها تيدبر على راسو، اللي مو مولف كلشي تيجيه واجد، ما عمرو ما تبقى جالس بلاصتو. صراحة الانترنت مسهل كلشي. الدراري حفروا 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 مزيان. دخلوا classement مثلا des universités في ويكيبيديا، قلبوا على السمية ديال les universités، les sites web ديالهم، دخلوا ال site web، دخلوا scholarships، قلبوا في ديك scholarships تلقاو جميع les bourses. عندكم شي سؤال ولا شي حاجة اللي بان لكم في شكل، تقدروا تصيفطوا ايميل للجامعه، ولا ديك الساعة ملي ديروا هادشي كامل الدنيا هاني، ممكن تصيفط ليا باش انا على الاقل ينقص عليا العدد ديال les messages باش نقدر نجاوب كلشي. هادشي اللي كاين. المهم انا بغيت نعاون، انا باغي غير نعاون ال maximum. donc هذوك الحوايج اللي تقدروا ديروهم الاحسن ديروهم راسكم، والحوايج اللي معكسين بزاف ولا اللي عنده شي سؤال ما لقاش كاع في انترنت يجي عندي، مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. انستغرام راه تنجاوب على تقريبا كلشي في انستغرام. صيفطوا لي ال message ديالكم، السؤال اللي بغيتو نجاوب عليه. بقات الطريقة الثانيه. الطريقة الثانية même دابا مازال possible تدفعوا، مثلا اللي باغي يجي يقرا لغة ولا شي حاجه، يدخل الجامعات، كاين في admission غيلقى الثمن ديال القرايه. في الثمن يقدر يكون ما بين شحال، ما بين 15000 درهم حتى ل 40 50000 درهم، على حسب الشعبة وعلى حسب ال niveau وعلى حسب بزاف الحوايج. اللي بغى يقرا médecine، seuil ما كاينش شي seuil، اي واحد ممكن يقرا médecine هنايا. اللي باغي يدفع possible من الجامعات. انا تنظن من بعد ندير شي مبادرة باش نبقى نحاول نقيد الناس، ولكن خص اللي يعاونني هنايا. المهم انا تنقلب كيفاش ندير. الشتا بدات تقطر، نمشيو بحالنا. بالنسبة لواحد السؤال تيتعاود بزاف تيوصلني، هو شحال هو يعني قيمة الحياه، شنو تقول يعني واش الشينوا غالية ولا رخيصه؟ السؤال ما يمكنش نجاوب عليه، لان الشينوا كبيرة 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 لواحد الدرجة ما تتخيلوش. الاف الكيلومترات. كاين مدن صغيرة اللي الحياة فيها رخيصة بزاف، رخص كاع من المغرب، وكاين مدن كبيرة مثلا بحال شنغهاي، بيكان، فيهم الحياة غاليه. ولكن خص بنادم يعرف يعزل. شحال ما طلعتي شي مدينة غاليه، شحال ما فيها الفرص كثر وشحال ما فيها الخدامي تيربحوا كثر. هذه هي الحاجة المزيانه. المهم بنادم يقلب، يقلب مزيان. هذه هي الفيديو ديال اليوم، نتمنى تكون عجباتكم. ما تنساوش تخليونا واحد ال like وتقول لي الحوايج اللي باغي نوضحهم لكم كلهم. المهم شكرا بزاف على التفاعل الفيديو اللي فاتت. خليو لي داكشي اللي باغيين، الاسئلة ديالكم. وحاجه مهمة باش تواصلوا معايا، كاين وسيلة واحدة هي انستغرام. ما بقيت نستعمل حتى شي حاجة من غير انستغرام. فيسبوك la page كاينه ولكن ما تنتواصلش فيها، غير تن publier فيها. انستغرام هو اللي تن publier فيه، تنتواصل مع الناس كلهم. بغيت نجمع كلشي في بلاصة واحده، ما كرهتش كلشي يدخل دابا الانستغرام، كتب الحمري vidéos اطلع لكم اللعيبه، ديروا follow صافي، تصيفطوا ميساجات اذا بغيتو. يلا شكرا بزاف وبسلام عليكم، ويلا ان شاء الله ما تعكزوش. I do.